My love can't bind your heart. There's no need to take a stand, for it was I who chose to start. I see no need to take me home. I'm old enough to face the dawn. Just call me angel of the morning, angel. Just touch my cheek before you leave me, baby. Just call me angel of the morning, angel. Then slowly turn away from me. ناصر شرف الدين، بحار من قصيبة المدوني وناشط المجتمع المدني. احنا بالنسبه لنا احنا قصيبة المدوني، البحر بالنسبه للقصيبه يعتبر الشرايين تاع الحياه بتاعنا، باعتبار احنا نسكن في مدينه معناها ماهيش صناعيه وماهيش فلاحيه بدرجه اولى، الا انه البحر هذاك يعتبر مورد رزق نتاع 300 عائله هذا à l'époque. الا انه منذ معناها بعد محطات التطهير المتواجده على مستوى صياده والبريمه، اصبحت المعاناه نتاعنا تكاد تكون يوميه، وضرت بصفه مباشره قطاع الصيد البحري، وقضت على موارد الرزق نتاع الناس، فهمت؟ وتقلص عدد البحاره من 300 الى 100 عائله، فهمت؟ وهذا معناها يعتبر في حد ذاته كارثه. الا انه معناها لمسنا التلوث الحقيقي معناها ابتداء من سنه 2006، واحنا قاعدين معناها في معاناه تكاد تكون يوميه، ودخلنا في نضال يكاد يكون بصفه مستمره بدون انقطاع منذ 2006 وصولا الى بعد الثوره. بعد الثوره تعلقت الامال كبيره على كونه معناها باش تقع لفته لمقاومه التلوث هذا على مستوى خليج المنستير، الا انه زادت الاحوال سوء وساءت اكثر من كل شيء. اليوم ولينا بصراحه في وضعيه لا تطاق على جميع المستويات، شيء من تلوث نتاع البيئه ومن الروائح المنبعثه من محطات التطهير هذه المذكوره، كذلك من تقلص معناها موارد الرزق في القصيبه. المشكلة اللي صارت عندنا في قصيبة، اللي البحر قبل كان مرتع نتاع أسماك، وكانت بلاصة favorite الحوت الكل باش يجي يبيض فيها، مش كان حوت، أنواع اللحية المائية الكل، خاطر ال courant شوية وبلاصة صغيرة ومسكرة، معناها فما جزيرة من تشوف من partie اللي بعد الكل. ومن بعد عام 93 تركزت l'ONAS نتاع واد السوق في لمطة، وصارت تركزوا برشا معامل نتاع textile في الشريط الساحلي الكل. هكا عليه من وقت البحر بدا يعاني، وبدات نسبة التلوث تطلع فيه، وبدات المنظومة البيئية كل تدخل بعضها. À part l'ONAS نتاع لمطة والمعامل، فما زاد l'ONAS نتاع الفرينة نتاع المنطقة الصناعية اللي قاعدة تصب من ال partie الفوقانية نتاع الخليج، وفما l'ONAS نتاع جمال تصب déchets industriels في واد خنيس، اللي هو يصب طبيعته في البحر نتاع خنيس من جهة مغادي. بعد توا taux de pollution presque في 90%، ال taux d'oxygène طايح وال taux de salinité طايح par rapport اللي لازم يكون normal. أو تفرج عليه، تلقى الواد اكحل خاطر غارق شوي. اغزر الغادي وينك اللوح هذاك، رتوشك اللوح هذاك ميل هني، مي كعبه هني، هذاك تبيض الحوته غادي وكل شيء. l'ONAS مش ازرق ترافيه تو قاعد بالخضوريه هنا، كلش عليه بلاج، هو مش بلاج هذاك، هذاك مش بلاج هذاك. تو هذاك كل كان تمشي الغادي تلقى حوت طافي، l'ONAS كلها مسيب غادي برا. اغزر الغادي شويه، حل عينيك شويه غادي تلقى نفس ال couleur طالع الخط كامل. هذاك طلعوا حتى لك السقالة هذيك. اي دايره. السقالة هذيك تشوف فما tuyau طالع جاي من البحر. ترافل لوحده ولا ليه؟ ترى كلش عليه بلاج، ومش بلاج، ترى فيه كلش عليه بلاج، صحيح مش بلاج هذاك. الميل حلو وعامل كزباتك الخضراء هذيك، تعرف كله هك، فهمت؟ تو عملوا لها خلوها حشكي في غار برا. هني احنا تو عايشين في غار مدخل برا، شوف غادي الدخله غادي كل تو طايح علينا. كان نزل قدام دار تو مو غادي شويه تتفرج على واحد كابل شويه قدك. الله الله الله. قدك. هاي هذه. في الليل قدك انا. الفار.